ام جويسم حبيبتي. لا حبيبتك ولا شيء، انت خال عينك على الذهبات. بس شو تقولي لو تعطيني اياها نبيحن اشتري ستوته سيارة؟ ما ابي حيل واعرف اكل مي وخبز، اشرب مي واكل خبز. تاكلين مي؟ انت مال ذهب؟ انت مال اثنين طليان اسرحك بيهن من ام داتشي والله. حاطين عينهم على نسوانهم، لا شغله ولا عنه، لو يحط عينه على ذهبها لو يبيع شغله من البيت. روح. السلام عليكم ابو عنون. وعليكم السلام، هلا ابو جويسم. ابو عنون على الخير هاي الكاميرات. خير اللي يصيبك ابو جويسم، الذهب رحم الله والديك. منو؟ الله يساعدك ابو عنون، ام جويسم من باقن ذهباتها وردك تشوفن بالكاميرات من باقن بروحه بيك. اي صديق كذي ابو جويسم تدلل. شنو السالفة؟ صار له 3 ساعات ادري مطببه مكتب مراد على مدار الا كاميرات مكسرات. ابو جويسم الباقي ذهبات مرتك ما عرفته ملثم. رحت للكاميرات قالوا ملثم حتى وجهه ما يعرفونه. يا يما ذهباتي لو واقف قلبه وميتة ولا رايحة ذهباتي. يا يما ابو جواسم البوسك شارته على الحبل وما هو. انا اخوك لحقونا على اللباس جديد صار له سنة من اخذته، بس ماكو غير حل واحد، اروح لابو عنون اشوفه بالكاميرات منو باقي. السلام عليكم ابو عنون. وعليكم السلام. ابو عنون المرة شرت اللباس على الحبيل وما ادري منو باقي، اريدك تشوفه بالكاميرات. ابو جويسم اللباس المن ابو جويسم؟ العفو، من اللباس؟ ابو عنون والله عندك الفاظ خايسة، اللباس لي.